بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضوان نفسہ وزنة عرشہ ومداد کلماتہ۔ یا حنان یا منان یا حل المشکلات، ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر۔ اللہم انی اسألک بأن لک الحمد لا الہ الا انت المنان بدیع السماوات والارض یا ذا الجلال والاکرام یا حی یا قیوم۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ سبحان الملک القدوس رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین۔ رب اغفر لی ذنوبی انہ لا یغفر الذنوب غیرک۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا۔ سبحان اللہ العظیم وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضوان نفسہ وزنة عرشہ ومداد کلماتہ۔ یا وہاب ہب لی من نعمت الدنیا والآخرہ انک انت الوہاب۔ اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ یا حی یا قیوم یا حی لا یموت یا حی لا الہ الا انت یا ذا الجلال والاکرام یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم۔ یا رحیم یا رحمان یا جار المستجیرین یا ولی المؤمنین یا صاحب کل غریب۔ لا الہ الا اللہ سبحان الحلیم الکریم۔ لا الہ الا اللہ سبحان العزیز العلیم۔ لا الہ الا اللہ هو الرزاق یا اللہ۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔
یا ذا الجلال والإکرام یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب العرش العظیم هو اللہ الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث سبحان الملك القدوس رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر لي ذنوبي إنه لا يغفر الذنوب غيرك ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله وبحمده عد خلقه ورضا نفسه وزنات عرشه ومداد كلماته يا وهاب هب لي من نعمة الدنيا والآخرة إنك أنت الوهاب الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين لا إله إلا الله رب العرش العظيم يا رحيم يا رحمن يا جار المستجيرين يا ولي المؤمنين يا صاحب كل غريب لا إله إلا الله سبحان الحليم الكريم لا إله إلا الله سبحان العزيز العنين لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاک اللہ خیر.